تشجيعا على إعادة تدوير المخلفات أنشأ فنان دنماركي يدعى توماس دامبو حديقة نباتية مصنوعة بالكامل من القمامة البلاستيكية في مكسيكو سيتي وتضم الحديقة الملونة خمسة أزهار كبيرة وأشجار وألاف من الزهور الصغيرة ومجموعة من الحيوانات كلها مصنوعة من البلاستيك ويأمل دامبو أن يعرف زوار الحديقة البلاستيكية ما سيبدو عليها المستقبل إذا أعاد الناس تدوير النفايات بدل التخلص منها ترجمة نانسي قنقر